الاقتراح الأول راح يكون interview هو حوار، عبارة عن حوار. من الأسئلة تاع الانترفيو يعطيونا لو تيب دو سو تكست. لو تيب دو سو تكست راح يكون interview، يعني ما هو نوع النص. راح يكون نوع النص هو interview اللي هو حوار. كي نلقاو في النص حوار يعني des questions ou des réponses، نوليو نديرو لو تيب دو سو تكست انترفيو، يعني نوع النص هو حوار. واش معناتها لو تيب دو سو تكست؟ معناتها نوع النص. comment se présente يعني كيفاش جالينا هذا النص، على شكل ماذا؟ نقولوا على شكل des questions et des réponses. يعني comment se présente، كيف أتى لنا، يعني كيفاش هذا النص كيفاش صاريلو. يكون عندنا دي باراغراف 1 باراغراف 2 باراغراف 3. هنايا نلقاو توجور دي كيسيون ودي ريبونس، معناتها نلقاو اسئله واجوبه. ثالث حاجه نعرفها هي الانترفيور هو اللي يسال، الانترفيوي هو اللي يجيب على الاسئله. الانترفيور اللي يسال، الانترفيوي اللي يجيب. Par exemple, Richard est-ce votre nom? C'est une question. Comment s'appelle-t-on chacune de ces interrogations dans ces phrases؟ يعني مش حابة يقول يعني هاد لا كيسيون كيفاش نجاوب عليها، يعني واش نسميو هذا نوع من الأسئلة. هذو الأسئلة كي يسقسيونا بهذا لو جونغ هذا نقولوا لها une réponse par oui ou non، يعني نجاوبوا على هذا النوع من الأسئلة بنعم أو لا، oui ou non. Richard est votre nom؟ نقولوا oui ولا non، la réponse حتكون oui ولا non. je pense فهمتوا معناتها. نترجمها لكم بالعربية، يعني نقولوا رويشاد اسمك؟ نقولوا ايه ولا اها، ما نقولوش نبداوش نتفلسفوا نقولوا له حوايج يعني كوز ولا سبب ولا. توجور تكون ريبونس باغ وي و نو. كي يقولوا لنا كي يطرحوا علينا لا كيسيون كي نلقاوها بزاف. كي يعني نقولوا له لو بيرسون كي في لو تكست، يعني البيرسون اللي دار هذا النص، اللي كتب هذا النص، نذكروا اسمه. نلقاوها توجور مع الاخر، مع لا سورس هذيك نلقاوها توجور مع الاخر. avec qui يعني مع من راح يتحدث. avec qui مع من. que font-ils واش راهم يديروا؟ échange du parole، يتبادلوا الحوار، باسكو نهضروا على الحوار. اذا واش راهم يديروا؟ échanger de parole، échange du parole. pourquoi علاه داروا هذا النص؟ تهز تقرا النص تاعك، تشوفوا واش كاين فيه واش ما كانش، تولي تخمم وحدك علاش داروا لنا هذا النص، وشنو الفايده تاعو. كاين par exemple نقولوا ما الهدف تاعو pour donner des informations pour faire connaître cette personne etc. نجيو لي تيغي يعطيكم اسئله كيما هذا. مازال ما حكيناش على lettre ouverte باردون. لي تيغي هي يعني لي تيغي هما المطاط اللي يجيو في النص. لي تيغي هما المطاط اللي يجيو في النص. وشنو هي الدور تاعها؟ annonçant que quelqu'un parle، يعني راهو حب ينعتنا باللي واحد راح يهضر، يعني إعلان عن شخص يريد التحدث أو التكلم. دوزيامون يعني واش تدير، واش تفيدنا، ما الهدف تاعها. servant à distribuer des paroles، توزيع الحوار، توزيع الأدوار، توزيع الكلام، فما كيما تحبوا. distribuer les paroles. relever les marques de l'énonciation de interlocuteur، يعني كي يقول comment relever les marques l'énonciation معناتها علاه أو يعود هذا، يعني الحوايج اللي يعودوا عليه. كاينه هاد لا كاستيون كاينه تاع est-ce que l'auteur est présent dans ce texte، يعني الكاتب موجود في هذا النص. يقول لك justifie ta réponse، يعني برر الإجابة تاعك. نروح احنا للنص نقولوا par exemple احنا عنا كمال، عنا je moi ma mon vous
وهنا لو سوسيولوج لي جو ما، يعني كل ما تلقى جو موا ما مون مي فو نو، هذو كامل لينونسياسيون دو l'interlocuteur. يعني إذا كانوا زوج ولا أنت تفكروا لينونسياسيون دي interlocuteur، يعني حوايج اللي يدلوا انه كاين شخص او يهدر في النص، يعني ضمائر اللي تعود عليه. الانترفيو لوجيك او كرونولوجيك، يعني لوجيك واقعي، كرونولوجيك حاجه تدل على الزمن. هنا قال لك الانترفيو يعني هذا الحوار اسكو راهو لوجيك يعني واقعي، اذا كان فيه بزاف ازمنه، يعني يذكر لكم هاو دار en 1800 دار هذيك en 1900 دار هذيك etc. يعني تقولي له اذا هو لوجيك كرونولوجيك. في العاده اغلبيه الاحيان في الانترفيو حيكون كرونولوجيك باسكو فيه بزاف تواريخ. هاي اذا كان فيه الكثير من الازمنه والتواريخ فهو زمني، اما اذا كان العكس فهو لوجيك يعني واقعي، يعني ما فيش الازمنه. اذا كان فيه الازمنه كرونولوجيك، اذا ما كانش فيه الازمنه لوجيك. من الاخر كي يقول لك justifie ta réponse justifie votre réponse، تقولي له تجيبي له دي زيكزامبل من النص، يعني كل ما تلقاي تاريخ تحطيه له، كل ما تلقاي مثلا حادثه صارت له تحطيها له. درت بيان لا فراز انتروغاتيف، هادو لي فراز انتروغاتيف اللي يطيحوا سي سيغ يطيحوا لكم بالاختبار كومبوزيسيون. يعني عندنا لي فراز باغ اسكو. عندنا اسكو. اسكو شنو معناتها كل ما تلقاي في النص اسكو. اسكو كلمه سؤال يبدا باسكو تحطيه هنايا في اسكو. وانا انفيرسيون دو سوجي فيرب، يعني نبدلو احنا في الجمله العاديه مثلا سامي regarde la télévision، هذه فراز نورمال. كي انفيرسي لو سوجي لو فيرب، يعني نبدل لو سوجي لو فيرب، نولي نقول regardez سامي التلفزيون، يعني هذيك اللي بتاع سؤال. يعني كي ننفرسي احنا نبداو بالسوجي عاده ومن بعد نجي لو فيرب. كي نبداو بلو فيرب ومن بعد نديرو لو سوجي، هذا يسمى سؤال. نعاود كي نبداو باسم يعني لو سوجي ومن بعد لو فيرب، هذه راح تكون فراز سامبل يعني ماهيش انتروغاتيف. كيما نبدلوها نقلبو سامي ونقلبو لو سوجي في بلاصه لو فيرب في بلاصه لو سوجي، حتكون كيسيون. intonation qu'est-ce que ça veut dire intonation؟ هي كيسيون على نبرة الصوت. يعني انا نقول لك كي نقراها انا على حسب شنو نقراها، انا على حسب واش نقراها. اذا قريتها عاديه معناتها هي فراز نورمال يعني افيرماتيف. اذا قريتها على شكل سؤال معناتها phrase interrogative. Par exemple, Samy fait le sport. هذه phrase affirmative. نحاول نقلبها question. كيفاش ندير Samy fait le sport على الاخر نزيد point d'interrogation. هذو لي فراز تلقاهم عاديين جدا، ومع الاخر تلقاي interrogation point d'interrogation، يعني ما فيهاش اسكو، ما فيهاش inversion de sujet. تلقاها فراز نورمال يعني affirmative، phrase affirmative تلقاها مع الاخر point d'interrogation معناتها intonation يعني على حساب نبرة الصوت. مو interrogative يعني comment quel ou quel، يعني لي مو اللي يدلوا على السؤال كامل اسمهم مو انتروغاتيف. العكس تاع اسكو نلقاو غير اسكو. مو انتروغاتيف لي مو كامل كي او كومون كاسكو كوم كيل، هادو كامل. نعاودو اسكو لي فراز انتروغاتيف يعني لي فراز اللي فيهم بوين دانتروغاسيون، يعني اللي نسالو بيهم. عندنا اسكو نلقاوها توجور في البداية تاع السؤال. اسكو اذا لقينا ما لقيناهاش نباريو عليها. انفيرسيون دو فيرب يعني نبدلو لو سوجي يكون في الدوبي ومن بعد يكون لو فيرب. اذا بدلو لو فيرب احنا توجور في لا فراز العاديه نلقاو سوجي من بعد فيرب. اذا لقينا فيرب قبل لو سوجي معناتها انفيرسيون دو سوجي و فيرب. انفيرسيون يعني نبدلو لو سوجي و لو فيرب.
انتوناسيون على حسب نبرة الصوت. مو انتيروغاتيف يعني كومون كو، يعني اي حاجه تدل على مو انتيروغاتيف. عندنا لا لتر اوفيرت، يعني قدر يطيح لكم انترفيو، قدر يطيح لنا لا لتر اوفيرت. هي رساله تبعث لشخص ذو منصب عالي، يعني اون اوتوريتي، يعني كيما الوالي، كيما الرئيس، كيما واحد يعني كادر بالعربية تاعنا بالدارجة كادر، حيث نستعمل فيها فقط الكلمات الرسمية. كي يعطيونا ثاني كي في نفس اللي كنا نقرا فيهم، يعني كي نكتبو شكون اللي يكتب لا لتر اوفيرت، شكون اللي يكتبها، يعني لوتور. اذا ما ذكرلكمش مره اكتبوا لوتور، تلقاوها توجور مع الاخر اكي تو الموند، ولا انو لي ليكتور. دو كوا يعني لو سوجي اللي يتحدث فيه لو تكست ولا هاد لا لتر. لو سوجي يعني على ما يتحدث العنوان اللي يتحدث عليه النص. كومون كي يعطيوكم اون لتر اوفيرت، كي يعطيوكم كومون اكتبوا لهم اون ارغيومونطون. انا مبرو لا لتر اوفيرت توجور تكون ارغيومونطون. pourquoi pour faire attention. par exemple c'est un exemple pourquoi لا كتبنا هذا النص pour faire attention pour éviter ce يعني هاد الحاجة أي حاجة يعني على حسب موضوع تاع لا لتر تاعكم. L'auteur est présent dans ce discours. alors يعني كيفاش نعرف إذا كان الكاتب موجود في النص ولا لا؟ نلجأ إلى النص، نبحث الضمائر اللي ترجع ليه. par exemple moi, je, non, notre, nous. إذا لقينا هاد les pronoms personnels، الضمائر اللي تعود عليه، يعني l'auteur est présent، يعني الكاتب أو موجود في النص. إذا ما لقيناش هذو معناتها الكاتب ماهوش موجود في النص. يعطيكم les éléments utilisés، يعني الحوايج العناصر اللي استعملناهم في النص. وهنا les éléments manquants، يعني الحوايج اللي ما استعملناهمش في النص. utiliser باينه ما كاش ما يعرفش utiliser. manquant شغل كيما تجينا ابل ومن بعد نخليوها بعد ما نريبونديوش عليها، تجيك في التليفون تاعك ابل مانكي، يعني ابل ما كانش، ما زدتيش عليها، ما درتيهاش، يعني تفكروها بهذه الحاجه. كيما يكون يعني لي زيليمون اوتيليزي تكون فورمول دابولاسيون، يعني اني نهضر كاينه، يعني لا فورمول دابولاسيون يعني الحاجه اللي نهضر بها، يعني اني نهضر بشغل بادب منه. فورمول دانترودكسيون يعني كان مقدمه، اذا كان مقدمه نديروها. لي سوليسيون مع الحلول، اذا كان الحلول نديرها. سيناتور توجور في لا لتر اوفيرت كاين لا سيناتور. اذا ملك لي زيليمون مانكون هما لا دات، lieu par exemple. اذا لقيتو لا دات ولا lieu ما ديروهاش كاع، نديروها في لي زيليمون اوتيليزي. فورمول دو بوليتاس يعني نتكلم بطريقه محترمه. اذا كاينه نديروها لي زيليمون اوتيليزي، اذا ما كانش لي زيليمون مانكون. les substituts lexicaux et les substituts grammaticaux. les substituts lexicaux هو استخراج شيء له معاني، يعني نستخرج شيء عنده عدة معاني. يعني أنا عندي حاجة نقولها par exemple سامي، ce jeune là، سامي ce jeune là، شغل حاجة عندها نفس المعنى ولا نفس البيرسون. شنو راح يكون في معنى، يعني شنو راح يكون في كلمة ما عندوش نفس الحروف، يعني عنده نفس المعنى زوج كلمات، نحوسوا على زوج كلمات عندهم نفس المعنى بصح ما عندهمش نفس شغل، ما عندهمش نفس الحروف تاعهم، يعني مش مكتوبين في نفس الحروف، عندهم نفس المعنى بصح ما عندهمش نفس الحروف. هما لي سبستيتو ليكسيكو. انا لي سبستيتو غراماتيك هادو نلقاو فيهم لا كوز و لا كونسيكونس. باغ اكزومبل alors après que يعني هادو يدلو على لا كوز يدلو على لا كونسيكونس. اخر حاجه اللي هي لو ديسكور ديريكت انديريكت، بزاف ما فهموش بزاف. لو ديسكور ديريكت نلقاو فيه
هذوك اللي جايين هكا ما باش اسمهم لي كيومي. وعندنا لو بوين كي شغل نلقاو لي دو بوين غلط لي دو بوين و لي كيومي. هنايا لو ديسكور دي انديريكت ما نلقاو فيه لي كيومي لي دو بوين، او كونترير نلقاو فيه كو يعني في لو ديسكور ديريكت كي نلقاو حنا جو يعني انا نقلبوها il ولا elle. كي نلقاو tu معناتها انت نقلبوها جو. كي نلقاو nous ولا on نقلبوها il avec s elle avec s. كي نلقاو vous نقلبوها nous. نعاودو في لو ديسكور ديريكت إذا لقينا جو في لو ديسكور ديريكت نجيو نحولو في لو ديسكور انديريكت نقلبوه il إذا كان ذكر. إذا كان مثلا نقلبوها elle. tu تولي je. tu في لو ديسكور ديريكت اللي فيه هذوك الأقواس وفيه لي دو بوين. لو ديسكور انديريكت ما نلقاوش فيه لي دو بوين، ما نلقاوش فيه لي كيومي، نلقاو فيه غير نلقاو فيه كو. يبدا بكو وروح. اذا لقينا نو ولا اون نقلبوها il avec s اذا كان ذكر. اذا كانت مثنى تولي elle avec s. vous اذا لقينا vous نقلبوها nous. اذا لقينا vous يعني ما كاش في لي ديسكور انديريكت vous. في لي ديسكور ديريكت يعني في الحوار المباشر vous نقلبوها nous. في لي ديسكور ديريكت يعني في الحوار الغير مباشر نقلبوها nous. إذا لقينا maintenant في لي ديسكور ديريكت نقلبوها à ce moment là. إذا لقينا aujourd'hui نقلبوها ce jour là. إذا لقينا hier la veille. إذا لقينا demain نقلبوها le lendemain. لقينا est-ce que نقلبوها si. تروحوا تكتبوا هذو تكتبوهم وتحفظوهم باسكو ما كاش حل واحد اخر ابار الحفظ. عندنا لي كونجوغيزون امبارفي يولينا امبارفي في الحوار المباشر. كي نحولوه الحوار الغير مباشر يعني لو ديسكور يكون في لي ديسكور ديريكت نحولوه لو ديسكور انديريكت يقعد امبارفي ما نبدلولوش لا كونجوغيزون. إذا كان في لو بريزون يعني لو ديسكور ديريكت إذا كان في لو بريزون نقلبوه في لامبارفي. إذا كان في الفيتور سامبل نقلبوه كونديسيونيل بريزون. إذا كان فيتور سامبل نقلبوه كونديسيونيل بريزون. إذا كان باسي كومبوزي باسي سامبل نقلبوه بلوس كو بارفي. هادو اللي جايين من توجور ديسكور ديريكت هادو جايين من ديسكور انديريكت. بون نعطيكم نعطيكم لي كونجوغيزون على بالي ما تعرفوهمش. لامبارفي لي تيرمينوزون تاعو AES je, AES tu, AES il, AET nous, IONS vous, IEZ il avec S, elle avec S, AENT. نعاودو AES AES AET IONS IEZ AIENT. AES terminaison de l'imparfait. AES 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 pardon AES AES AET IONS IEZ IENT. Futur simple RAI RAS RAI RAI RA RONS REZ RONT RAI RAI. Je pense RAI RAS أني غلطة. RAI RAS RAI RAS RARONS REZ RONT. يعني نديرو لا تيرمينيزون يعني إذا جاتكم هذه ديرو لا تيرمينيزون تاع لو فيرب وتزيدولو AE AS AONS EZ ONT. RAI RAS RARONS REZ RONT. نكملو نجيو كونديسيونيل بريزون RAS RAS RAIT RIONS RIEZ RAINT. كونديسيونيل بريزون سهل مرة يعني زيدولو R وزيدولو لامبارفي يعني
شغل زيدوا له الار تاع futur simple وزيدوا له l'imparfait. RAI RAS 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 RAIZ RIONS RUZ RIN. Passé simple, passé composé. J'ai marché, tu marchais, il marchait, nous marchait, nous aime. J'ai marché, tu as marché, il a marché. Nous avons marché, vous avez marché, ils ont marché. Plus que parfait, j'ai avais marché, tu avais marché, il avait marché, nous avions marché, vous aviez marché, ils avions marché. Passé simple, je marchais, tu marchas, il marcha, elle marcha, nous marchâmes, vous marchâtes, ils marcheront.